السلام عليكم. اش اخباركم؟ كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى نلقاكم هاد لا فيديو هذا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. هاد الفيديو هذا غادي نديرو بالنسبه للناس اللي مهتمين واللي شدوا البكالوريا ديالهم والميول ديالهم هو انهم يقراو الاعلام او الصحافه. غادي نعطيكم واحد الفكره او واحد النبذه لاي واحد مهتم انه يدخل العالم ديال الاعلام من اوسع الابواب ديالو، يعني باش تدخل تقرا. غادي نقدر نفيدكم واحد شويه. غادي نوريك شنو اللي مطلوب، شنو اللي خصك دير بحكم التجربه ديالي في هذا العالم هذا. غادي نوريكم بزاف ديال الامور اللي غادي تقدر تعاونكم. انا متاكده انه بزاف ديال الناس كيطمحوا انهم يقراو الاعلام او اللي درسوا الصحافه. داكشي علاش اليوم هاد الموضوع هذا او هاد الحلقه هذه بالنسبه للناس اللي مهتمين بهذا الموضوع هذا. اول حاجه، الا كنتي شديتي البكالوريا ديالك وكتفرج فيها، يعني الناس اللي حاليا شادين البكالوريا، او لا الا كنتي كتقرا او لا بالاحرى ولا الاصح انه الا كنتي كتقرا حاليا في البكالوريا ديالك وباغي دير الاعلام، غادي نعطيك نصيحه واحده. زير راسك، قرا مزيان الا بغيتي تحصل على افضل النقط باش تدخل لواحد المعهد اللي بزاف ديال الناس كيطمحوا يدخلوا ليه في المغرب. الا بغيتي تقرا الاعلام عندك جوج ديال الاختيارات. الاختيار الاول المعهد العالي للاعلام اللي كاين في الرباط. المغرب كله فيه واحد المعهد اللي هو ديال الدوله، ماشي معهد، المعهد او لا يعني مدرسه وحده ديال الاعلام اللي هي ديال الدوله، وكاينه وحده في المغرب كله كاينه في الرباط. ديك المدرسه اولا داك المعهد ديال الاعلام باش تقدر انك تدخل ليه مطلوب انك تحصل على واحد النقطه كبيره بزاف. يعني الا كنتي حاليا كتقرا في البكالوريا وتطمح الى انه يعني عندك في بالك انك باغي دير الاعلام، النصيحه اللي نقدر نعطيك زير راسك مزيان، قرا مزيان، بريباري مزيان الفروض، الامتحانات الوطني، باش تحصل على النقطه اللي غادي تخليك تدخل المعهد العالي للاعلام اللي كاين في الرباط. داك المعهد كيدخلوا له دي بون نوت، يعني كل عام النقط على حسب واش طالعين. انا العام اللي شديت فيه البكالوريا كان المعدل 16، يعني 16 باش انك تقدر تدخل داك المعهد. من مورا يعني كاي معهد او كاي مدرسه فالتعليم العالي في المغرب ها انت تقبلتي حيت عندك نقطه عاليه، عاوتاني كيخصك دوز الكتابي ودوز الشفوي. نفس الحاجه بالنسبه لهذا المعهد هذا. يعني الا كنتي حاليا كاين في البكالوريا فنقدر نقول لك زير راسك شويه او لا زير راسك بزاف باش تقدر تدخل لهذا المعهد هذا، حيت هو المعهد الوحيد اللي كاين في المغرب ديال الدوله. فاكيد انه فيه اساتذه كبار، اكيد انه كاينين اعلاميين مغاربه كيدرسوا في داك المعهد، اكيد انه التجربه اللي غادي تكتسب في داك المعهد اولا دوك المعلومات اللي غادي تاخذ اولا داك المسار اولا ديك القرايه احسن بزاف من حلول اولا حوايج اخرين اولا معاهد وحدين اخرين اللي هما ديال البريفي. يعني هذا المعهد هذا هو المعهد اللي كيقدر يخليك توصل فريمون 100% داكشي اللي بغيتي. يعني الا عندك طموح ولا احلام اولا في المجال ديال الاعلام.
ولكن اللي ما عندوش نقطه عاليه بزاف في البكالوريا، كاينين كاينين يعني حلول، اولا كاينين معاهد وحدين اخرين اللي هما المعاهد ديال البريفي اولا الخاصه. انا قريت في معهد ديال يعني بريفي، ما قريتش في معهد. انا اصلا يعني باش نكون معكم صريحه، ما شديتش البكالوريا بشي نقطه كبيره بزاف. ما شديتش البكالوريا ديالي بشي نقطه كبيره بزاف، هذه هي الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه، انا ملي شديت البكالوريا ديك الساعات ما كنتش مقرره انني نقرا الصحافه. يعني انا ملي قريت ملي شديت البكالوريا مشيت للجامعه وقريت القانون. قريت القانون، يعني انا حتى حصلت على الاجازه، اولا بالاحرى بقاولي دومات لا 3 ماتيير باش نشد الاجازه في القانون. عاد فريمون بديت كنفكر بطريقه جديه انني نقرا الصحافه. وي كانت عندي، كنت باغا ننصر، ولكن يعني ملي فكرت نقراها، يعني ملي خديت الموضوع بجديه، كنت انا ديك الساعات تقريبا حاصله على الاجازه. يعني انا عاد قررت انه نقرا الصحافه. دونك اللي بحالي اوتوماتيكمون كيفكر في معاهد خاصه، يعني بريفي. داكشي علاش مشيت قريت في معهد خاص. شوف شنو اللي مطلوب. هاد المعاهد هادو الخاصه، المهم انا غنهضر لكم على اللي قريت فيه، ولكن على الاغلب كيكون نفس السيستم، يعني نفس الحوايج المطلوبه. ما كتكونش طبعا مطلوبه شي نقطه عاليه، ما كيكونش خص غير تكون عندك البكالوريا اولا حتى نيفو باك. انا ما عارفاش واش كلشي، ولكن انا داك المعهد اللي قريت فيه حتى الا عندك نيفو باك تقدر تدخل ليه. راكم عارفين المعاهد الخاصه كيبغيو غير يعني الماديات اكثر من انه يكون عندك زعما المهم راكم عارفين هذا الشيء هذا كي داير. دونك تقدر تكون عندك البكالوريا بشي نقطه ماشي كبيره، وي ممكن انك تقراها في معاهد خاصه. تقدر انه يكون عندك نيفو باك ودخل لهم، ولكن انا كنصحكم انه تشدوا البكالوريا من الاحسن. غير زعما ماشي الباك باش تدخل معهد خاص ديال الصحافه ماشي معيار اولا ماشي شي حاجه كيلزموها عليك، لا. دونك باش تدخل معهد خاص ماشي شي حاجه صعيبه بزاف. انا قريت في معهد في فاس. المعاهد الخاصه كاينين معاهد معترفين به من طرف الدوله وكاينين لا. يعني قبل ما تبغي تاخذ هذه الخطوه هذه قلب مزيان، بحث مزيان على داك المعهد عاد تقدر تحط فيه رجليك. يعني كاينين معاهد معترفين به من طرف الدوله كتعترف بداك المعهد، وكاينين معاهد اللي لا. انا اللي كنت قريت فيه كان معترف به من طرف الدوله. كانت فيه القرايه وي. اللي خصكم عاوتاني تعرفوا انه في هذا المعهد هذا كاين ديبلوم، كتقرا سنتين كتاخذ ديبلوم. كاين 3 سنوات الاجازه في الاعلام، وعندك تقدر حتى تاخذ الماستر في الاعلام. انا بحكم انه ديجا كانت عندي الاجازه يعني في الجامعه، يعني الاجازه في القانون الخاص، ففضلت انه فقط ناخذ ديبلوم. يعني انا قريت سنتين، دونك فضلت انه فقط ناخذ ديبلوم. قلت عندي ديجا اجازه ما كايناش. قلت مثلا، كنت هذه المساله هذه دايرها في بالي، كنت كنقول شي نهار الا كتب، حيت عندي الحق حاليا انا كنهضر معكم عندي الحق نزيد العام الثالث وناخذ الاجازه. دونك كنت كنقول شي نهار لي مالا، نهار عاوتاني نكون مقتنعه وباغا نقدر نزيد داك العام. يعني وقت ما بغيتي كتدخل اي معهد بغيتي وكتقرا نيشان الاجازه. دونك كتعطيو داك الدبلوم اللي عندك. دونك انا راه ديجا قاريه سنتين وكتدخل نيشان العام الثالث كتاخذ ديك الاجازه في الاعلام، اولا كتكمل حتى الماستر. يعني حاليا عندي الحق، يعني اللي بغى يقرا غير عامين عندي الحق، عنده الحق. انا بحكم باش ما نكذبش عليكم، واحد الدبلوم ديال مدرسه خاصه بوحدو راه ما داير حتى حاجه، فريمون ما داير حتى حاجه. مي انا حيت كانت عندي الاجازه في القانون
بحال كتحاول انه تطلع داك الدبلوم، كتعطيه واحد القيمه، مي بوحدو فريمون ما داير حتى حاجه. دونك انا كنت قريت سنتين خديت فيه الدبلوم. كنت خديته زعما نقطه زوينه بالمونسيون، و فيه القرايه ماشي ما فيهش. الا بغيتي تقرا راه غتقرا، ما بغيتيش راه ما غاديش تقرا. ما كيكونش الحضور الزامي من طبيعه الحال. ماشي الحضور بحال يعني القرايه ماشي بحال ديال الدور، يعني ما كاينش داك الزيار، ما كاينش ديك كتكون عندك واحد الحريه مطلقه. مي الا بغيتي تقرا غتقرا، حيت انا متاكده انه اللي باغي يدير الاعلام راه كيديروا بحب كبير، بواحد الشغف كبير. ديجا كتكون عندك، كيكون عندك حلم طموح، كتكون عندك بحال واحد الموهبه، يعني كتمشي وانت فرحان. اكيد انه ما غادي، كنظن انه ما غتفلس حتى حاجه. دونك ما كاينش داك الزيار، ما كاينش داك كانوا بزاف ديال المواد. كانت انت والميول ديالك، يعني انت مثلا حنا كنا ماشي مقسمين، حنا ديجا في قسم واحد، مي كل واحد والميول ديالو. مثلا كانوا معنا دراري ولا بنات كيرتاحوا اولا كيفضلوا يعني كيرتاحوا اولا كيفضلوا اكثر الكاميرا، الماده ديال الكاميرا، الماده ديال الفوتوغراف، الماده ديال المونتاج، بزاف يعني ما هو تقني، يعني كل ما هو تقني هما كيلقاو راسهم في كل ما هو تقني. كيبدعوا فيه، كيمشيو فيه بعيد، كيفهموا فيه. راه الكاميرا اولا غير لا فوتوغراف، يعني الماده ديال الفوتوغراف راه الكاميرا ديالو راه باينه، دونك راه كاينين ارقام باش تاخذ شي تصويره بروفيسيونيل، يعني شي واحد كيكونوا الارقام، خصك تزيد من حاجه وتزيد وتنقص الحاجه، كاين الايزو، كاين يعني هذاك حتى هو راه عالم بوحدو. دونك باش تقدر يكون عندك الدماغ ديال ديك الماده ديال الفوتوغراف، خصك تكون فريمون كتبغيها ولا عندك الميول ديالها. دونك دوك البنات اولا دوك الدراري كانوا كيلقاو راسهم في كل ما هو تقني، كنلقاوهم كيفهموا اكثر منا. انا من طبيعه الحال ما كانش هذا هو الميول ديالي. كنا كندخلوا لهاد لي ماتيغ كلنا، كنا كندخلوا وكنا كنخدموا فيهم، ماشي غير كندخلوا ماشي كمتفرج، لا كان فريمون هاد حتى هاد الدومين هذا ديال الكاميرا ولا لا فوتوغراف، شي الدومين صعيب بزاف، كيبان ساهل مي حتى هما راه كيضربوا تماره، كيتسموا جنود الخفاء. راه اي عمل تلفزيوني او اي برنامج او اي حاجه كيكونوا موراه جنود الخفاء كيتسموا، راه فريمون جنود، حيت واحد الدومين صعيب. ماشي شي حاجه سهله، كيتكرفسوا، كاينه تما راه كاين واحد المجهود، كاين واحد الصغير، كاين واحد صعيب. يقدر حتى اللي كيوقف قدام الكاميرا صعيبه، ولكن حتى قدام الكاميرا المجهود ديالهم كيكون باين، ولكن وراء الكاميرا في الكواليس راه كاينين ناس ساهرين على واحد العمل باش يخرج، حتى في الفيديو كليب، حتى في اي حاجه، يعني اي حاجه تذاع في التلفازه او اي حاجه، راه كاينين جنود الخفاء اللي واقفين هنا، ما كيبانوش، ما كيعرفوهمش الناس. الخفاء يعني كاينين في الخفاء. دونك حتى هادشي هذا صعيب. انا كنت قريت هاد الحوايج هادو. حتى المونتاج، فريمون المونتاج ماشي شي حاجه سهله. المونتاج راه واحد البحر كبير. ولو اننا حتى حنا دابا كنديروا المونتاج في التليفون، ولكن لا مجال للمقارنه. عرفتي حتى المونتاج راه شي حاجه صعيبه بزاف. دونك حتى لي ماتيغ هادو كنا كندخلوا ليهم، كنا كنحاولوا نفهموا فيهم، كنا كنحاولوا نديروا راسنا فيهم. يعني حنا يعني الناس اللي ما عندناش ميول كنا كنحاولوا نفهموهم، ولكن بواحد الصعوبه كبيره. ما كنركزوش فيهم 100%. غادي نكون كذبت عليكم الا قلت لكم راه ما كنركزوش فيهم 100%، مي فريمون كنت كندير واحد المجهود باش نفهم، باش نعرف. حيت راه حتى في الامتحانات كانوا كيتحطوا يعني ثم من غير هاد المواد هذا كاين عاوتاني التقديم. كاين التقديم الاذاعي، كاين التلفازي. كان في داك المعهد اللي كنت كنقرا فيه واحد الاستوديو،
واحد الاستوديو فيه عرفتي استوديو كيما كاين في لا راديو. دابا راه كاينين برامج في لا راديو كيكونوا مصورين على اليوتيوب بحال هكا. كنا كنديروا فيه دي تيست، كنا كنديروا فيه آه، مجموعه من الامور، يعني بحال كنحاولوا كندربوا فيه. حتى داكشي راه فريمون صعيب. وكان عاوتاني برامج قدام الكاميرا، كنا كنخرجوا تغطيات حضرنا المجموعه من الحفلات. كنا كنخرجوا غير للشارع مره ملي كنبغيو كنقولوا للمدير ديال المعهد يعطينا الكاميرا والميكرو باش نخرجوا نسولوا الناس، اولا كتحاول تكتسب واحد الجرأة الا ما عندكش، كتعطيك واحد القوه باش تكون عندك واحد القوه في داك الدومين، واحد الثقه في النفس. واحد راه الكاميرا باش تكون توقف قدام الكاميرا راه ماشي شي حاجه سهله. فريمون كيبان سهل ولكن راه ماشي شي حاجه سهله. كيخصك تكون عندك واحد الصبر، وي خص تخرج راسك باي طريقه، تكون عندك الارتجال او الملكه ديال الارتجال. هاد الحاجه كنحاول نديرها في الفيديو ديالي. ماشي داك النوع اللي كنعرف شنو غادي نقول. بعض المرات كنختار غير الموضوع وكنحط الكاميرا. في اغلب الحوايج كنحاول انه ندير هاد المساله هذه ديال الارتجال، يعني تحط قدام الكاميرا، تعرف تخرج راسك، يعني تعرف تهضر، تعرف دير من واحد الموضوع صغير موضوع كبير، يعني تخرج منه نقط باش تقدر انك تناقشهم. دونك قدام الكاميرا كيحتاج هاد الحوايج هادو، حيت مثلا تقدر تاخذ شي برنامج. مثلا ها انت قريتي الصحافه وتخرجتي وتعطيك واحد البرنامج يقدر يكون لايف مثلا. خلي عليك دوك البرامج اللي كيكونوا فيهم المونتاج، تقدر يكون لايف مثلا، او لا تكون مذيع في الراديو كتكون لايف. دونك يقدر يوقع شي عطب او شي حاجه، تخرج راسك باي طريقه، تحاول تعمر داك الفراغ، تحاول تعمر داك الوقت فقط بالارتجال. دونك هذا هو الارتجال، ما تكونش موجد وتهضر وتقدر انك تناقش الموضوع ولا تناقش تحاور في الموضوع وتخرج منه مجموعه من النقاط. هذه المساله حتى هي كاينه في التقديم. كنا كنقراو كذلك ابار يعني الكتاب، كنا كنقراو المواد ديال الكتابه، يعني حيت ولو كن اكيد الا بغيتي تقرا الصحافه لا باز هي انك تعرف تكتب، يكون عندك واحد الاسلوب تقدر تكتب. هذا هو انا كنعتبر ان هذا هو لا باز، هذا هو الاساس الرئيسي ولا الاساس اللي الا ما كانش عندك وبغيتي تدخل مثلا التقدير ما غاديش تقدر. حيت الكتابه هي داك الطعم الزوين ديال انك تبغي الصحافه. انا من هنا كنت عارفه، يعني كان عندي واحد عزيز عليا الكتابه، عزيز عليا نكتب. دونك حتى هاد الكتابه خص تعرف ليها، حيت باش ملي كتخرج باش تمشي مثلا تخدم مع شي قناه او لا تخدم مع شي موقع الكتروني او لا اي منبر اعلامي كما بغى يكون، الا ما كنتيش كتعرف تكتب بواحد الاسلوب زوين كون اكيد انه ما غاديش تمشي. حتى ولو انه مشيتي بعيد وتعطيك واحد البرنامج، وهذاك البرنامج خصك بعدا قبل ما انه يتذاع للمشاهد او لا راه كاين قبل داكشي كاين الورقه والستيلو، يعني كاين تقييد الافكار، تكتب شنو خصك دير. الكتابه راه واحد الحاجه اساسيه جدا الا بغيتي تدخل الصحافه. كنهضر على اللي الميول ديالو هو التقديم الاذاعي التلفزي، ماشي التقنيين لا علاقه لهم بالاسلوب، لا علاقه لهم بالكتابه، لا علاقه لهم. دونك الكتابه هي اهم الركائز الاساسيه باش انك تقدر تدخل تقرا الاعلام. الا كان الميول ديالك هو يعني التقديم، يعني قدام الكاميرا وليس وراء الكاميرا. دونك قرينا بزاف د المواد ما عقلش عليهم دابا وحده، يعني سميه بسميه. كانت واحد الماده فريمون ما عقلش على هي نيس هذه الكتاب ديال الكتابه كنقراها لنا طالحه جبريل. طالحه واحد الهرم نقدروا نسميوه، بزاف الناس اللي عزيز عليهم الكتابه غادي يعرفوه.
فهو الصحفي سوداني عايش هنايا في المغرب. هرم من الاهرام ديال الاعلام في المغرب. راه ولا مغربي كثر منا. كنقراني هاد الماده هادي، قرانا مجموعه من الاساتذه اللي كنكن الاحترام والتقدير. تعلمت بزاف ديال الامور. انا قلت لكم غادي نكون صريحه، ماشي بحال انك تقرا في معهد ديال الدوله، ماشي نفس الحاجه. ما كيكون عندك واحد التكوين، كتاخد واحد الدبلوم اللي كيقدر يخليك تدخل الاعلام في اوسع الابواب ديالو. راه كاينين بزاف ديال الناس داخلين للصحافه ما قاريينهاش. وي ممكن هاد المساله هادي تكون ملي تقراها، راه غادي تبداها من الاول. غادي تعطيك واحد الورقه اللي غادي ديك الورقه هي الدبلوم. ديك الورقه هي كتخليك تدخل المجال او لا تخدم بالعز ديالك، ماشي بالسنطيحه او لا بالجبهه. راه اغلب الناس كيقولوا ان الصحافه والاعلام جبهه، وي فيها شويه ديال الجبهه، ولكن خصك تكون قاري هذيك الدبلوم. ما غاديش نمشي نزاوق شي واحد او لا كيخليك تدخل المجال او تخدم في المجال يعني بعزك. انا كنسميها، انا بغيت نبداها من الاول. اما وي تقدر تمشي فيها بعيد بلا ما تقراها. مي دابا راه داكشي علاش عندنا التخربيق وعندنا، حيت كل من ولا كيجي كيقول لك بغا يولي صحفي او اللي كيحل منبر اعلامي موقع الكتروني، كيكون التخربيق. كاينين ناس مكونين وما تعطاتهمش الفرصه. دونك انا من وجهه النظر ديالي من الاحسن انك تقدر تقراها، تبداها من الاول. ما ترغب حد، ما كاينين بزاف الناس داخلينها سنطيحه، بزاف الناس داخلينها جبهه. انا قلت لكم اللي جا كيبغي انه يدير موقع الكتروني، كلشي مطلي. داكشي علاش ولينا كنشوفوا ما يسمى بالصحافه الصفراء. كاينه الصحافه الصفراء كاينه بزاف في المغرب، خصوصا في الاونه الاخيره. فباش تقدر تحل موقع الكتروني خصك تكون صحفي، خصك تكون قاري الصحافه، عندك الدبلوم ديال الصحافه، وعندك وخدمتي سنوات في الاعلام، وعندك بطاقه صحفي. يعني هنا كنسميك هو تقدر تحل شي منبر اعلامي. من غير هذا الشيء هذا راه غيتخربق. يعني اي واحد جا كيخربق باغي يحل. الصحافه صحابها كاينين، و دونك من الاحسن انك تقراها. انا فضلت انني نقراها، وهذه هي النصيحه اللي نقدر نعطيها لاي واحد. الا عندك الموهبه، الا عندك طموح، الا عندك احلام، الا بغيتي كيعجبك هذا الدومين، الا كيعجبك سواء من يعني التقنيين او الناس اللي قدام الكاميرا، سير قراها. كاينين سنتين 3 سنوات، سنتين دبلوم 3 سنوات الاجازه، كاين حتى الماستر. ما عندكش نقطه عاليه في البكالوريا، سير قراها في معهد خاص، ماشي مشكل. ولكن بداها من الاول. بدا الدومين من انا عمري ندمت حيت قريتها. وي دابا ما خداماش فيه حيت انا اللي ما بغيتش. انا كون بغيت تعطاتني واحد الفرصه، بديت فيها. كنت دوز شهرين، انا اللي اختاريت نحبس ونرجع. ما حبستهاش بصفه نهائيه. كون بغيت نحبسها ما غاديش كنت ما غاديش نقراها. كنت كنقول غادي نعاود نرجع ليها، وغادي نعاود نرجع لكازا او للرباط، حيت العاصمتين ديال الاعلام هما كازا والرباط. من غير هاد المدن هادو راه ما كاينه حتى حاجه. كنت كنقول غادي نعاود نرجع للرباط. مي ملي جاتني الفكره انني نحل قناه، فريمون كنحس براسي ماشي 100%، ملي كنحس براسي رجعت نوعا ما، حيت هذا الشيء اللي كيعجبني. عندي افكار ديال البرامج قلتها ما غاديش نبقى نعاود كل مره. عندي افكار البرامج، باغي ندير واحد البرنامج فني، ولكن ماشي دابا. يعني فني ماشي غنهضر، يكون حوار، يعني برنامج حوار. داكشي علاش ماشي ندمت انا قريتها، ماشي ندمت حيت درتها. هذه هي
اكثر حاجه فريمون ما ندمش عليها في حياتي، هذه اكثر حاجه كنفتخر بها، عجبني الحال انني قريتها. دونك هادشي اللي كاين في المعهد. كانوا انا قلت لكم كان هكا، يعني ما هو تقني وكان ما هو تقديمي او لا ابداعي. دونك سنتين دازو بحال هكا. في الاخير السنه راه كيكونوا امتحانات، امتحانات ماشي امتحانات بمعنى الكلمه، ملي كيكونوا امتحانات صافي من مورا سنتين كيسولك واش غادي تزيد العام الثالث يعني الاجازه او لا. يعني كيكون لك كامل الاختيار باش تزيد داك العام الثالث او لا، كل واحد وشنو باغي. يعني اولا كاين اللي كيقرا سنتين في شي معهد واحد اخر وكيقرا الاجازه في شي معهد. يعني عندك كامل. انا حاليا الا بغيت اي عام، يعني اي سنه بغيتها نقدر نزيد السنه الثالثه. كاينه واحد المساله هذه ما عنديش فيها واحد الدرايه كبيره، باللي راه الاعلام كاين في الجامعات، يمكن كاين هنا في شي جامعه في اكادير. انا ما غاديش ندخل في هذا الموضوع في هذا من هذه الناحيه هذه، حيت ما عنديش به درايه كبيره. مي عارفه انه راه كاين، يعني كاين الاعلام في في الجامعات، كيفاش كيدفعوا له وشنو كيقراو فيه فريمون ما عارفاش. نقدر نبحث ونعطيكم شي معلومات، مي هذا الفيديو فقط اللي مهتمين اللي باغيين يقراو الصحافه. عطيتكم معلومات على قدر يعني الاستطاعه ديالي، من خلال التجربه ديالي ومن خلال داكشي اللي كنعرف. وغادي نوجه لكم واحد الرساله. كاينين معاهد خاصه كينصبوا على الناس، كاينين معاهد خاصه كينصبوا على الناس. قبل ما تدخل تحط فلوسك خصك تعرف فين تحطهم. هادي حيت راه ماشي شي حاجه قليله. انا المعهد اللي كنت قريت فيه كنا كنقراو 1500 درهم للشهر لمده سنتين، يعني شهريا. كاينين معاهد اللي كينصبوا على الناس، كاينين معاهد اللي في الاول كيقدروا ياكلوا لك. ملي كتمشي تسول راه كياكلوا لك دماغك بالهضره. ما كيكونوش معترفين به من طرف الدوله وكيقولوا لك راه معترفين به. كيحاولوا انهم يزوقوا لك داك المعهد، كيحاولوا انه النصب كينصبوا على الناس بهذا المعنى هذا. يعني قبل ما تدخلوا بحث عليه مزيان، ما تمشيش تحط فلوسك في شي حاجه انت ماشي متاكد منها 100%. سول، سير دخل الانترنت، كتب سميت داك المعهد، سول الناس، سول عاد انك تقدر تمشي. راه كاينين معاهد خاصه. انا ما غاديش نهضر في المجالات كلهم، ولكن في المعاهد ديال الصحافه راه كاينين معاهد كينصبوا على الناس، معاهد ماشي موثوق بهم، كيكونوا حال فيهم النصب. دونك ردوا بالكم، الا قررتي انك تقرا الصحافه بحث مزيان، عرف فين غادي تحط رجليك، سول قبل ما تمشي تقرا فيه. راه غيكون مجهود، يعني غيكونوا تحط اولا فلوسك، وغادي يكون واحد المجهود، وعندك احلام وغادي يحاولوا يحطموهم لك. يعني سول مزيان، تاكد من انه راه داك المعهد راه مزيان، راه موثوق منه، راه معترف به من طرف الدوله، راه عاد تقدر تاخذ ديك الخطوه. يعني واخا تعطل مثلا ما تمشيش، وقت ما مشيتي راه غادي يقبلوك. انا كنت كنعقل بديت معاهم يمكن انا ما مشيتش حتى الاول ديال الشهر 11، سجلت يمكن في شهر 10 بديت معاهم حتى الاول 11. يعني وانا كنت كنعقل شي دراري بداو حتى مورايا. يعني ماشي تقول لا راه فات عليا الحال وراه داز شهر 9 داز شهر 10 وصافي، يعني غير نسجل نزرب على راسي. لا، خذ الوقت الكافي ديالك، خذ الوقت الكافي. كنهضر على تجربه. خذ الوقت الكافي ديالك قبل ما وعرف فين تحط رجليك قبل ما غادي تحط رجليك. دونك هادشي اللي كاين. ما عرفتش شنو كاين، يعني واش كاينه شي حاجه واحده اخرى نقدر نتفكرها. مي على العموم هادو هما النقط الرئيسيه ولا الاشياء الرئيسيه اللي خص يكونوا عندك باش انك تقدر تقراها. هضرت على الدوله وهضرت على المعاهد الخاصه. هادو هما الحوايج المهمين. مي انا كنشوف اهم حاجه انه اولا ماشي اهم، واول حاجه خص تكون عندك، خصك
تكون باغي داك الدومين. حيت داك الدومين الا بغيتيه او الا عطيك غيبغيك، الا عطيتي فيه غيعطيك. خصك تبغيه باش تعطيه فيه باش يعطيك، سينو راه غير كتخرق، يعني ما غاديش تقدر تمشي فيه بيه. دونك هادشي اللي كاين، كنظن انه هادشي اللي كاين. هذا الفيديو ليك انت وليك نتيا اولا لاي واحد مهتم شد الباك وبغى يقرا الصحافه، اولا مازال كتقرا البكالوريا يعني كتقرا هذا العام في البكالوريا، اولا في حتى اولى بكالوريا، اولا في حتى جيل مشارك، يعني في الثانويه وبغيتي تعرف معلومات وبغيتي تاخذ يعني تدخل لهذا العالم هذا. انا عطيتك شنو اللي خصك في الاول تعرفوا، يعني الاساسيات اولا الاشياء الاساسيه والضروريه، الاساس لا باز اللي خصك تعرفوا. بهنا غادي نكون وصلت للنهايه ديال الحلقه ديال اليوم. كنتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم. قبل هذه الحلقه هذه غادي نحط وحده ديال كنهضر فيها على اللقاح. انا اليوم شويه مريضه، مي واخا هكا قلت غادي نوض وغادي ندير فيديو. المهم هنا غادي نكون وصلت للنهايه ديال الحلقه ديال اليوم. كنتمنى انها تكون حلقه خفيفه ظريفه، اولا حلقه خفيفه الظل كما كنقولوا. نتمنى انها تستافدوا منها. اللي مازال ما اشتركش عندي في القناه، شنو كتساين اشترك، خلي لي اشتراك اولا ابوني، خليو لي لي لايك ديالكم، او خليو لي حتى لي كومونتير ديالكم لينا. شكرا لكم بزاف. السلام عليكم. السلام عليكم، اش اخباركم؟ كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى نلقاكم هذا لا فيديو هذا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. هذا الفيديو هذا غادي نديرو بالنسبه للناس اللي مهتمين واللي شدوا البكالوريا ديالهم، والميول ديالهم هو انهم يقراو الاعلام اولا الصحافه. غادي نعطيكم واحد الفكره اولا واحد النبذه لاي واحد مهتم انه يدخل العالم ديال الاعلام من اوسع الابواب ديالو، يعني باش تدخل تقرا. غادي نقدر نفيدكم واحد شويه. غادي نوريك شنو اللي مطلوب، شنو اللي خصك دير بحكم التجربه ديالي في هذا العالم هذا. غادي نوريكم بزاف ديال الامور اللي غادي تقدر تعاونكم. انا متاكده انه بزاف ديال الناس كيطمحوا انهم يقراو الاعلام او اللي درسوا الصحافه. داكشي علاش اليوم هاد الموضوع هذا او هاد الحلقه هذه بالنسبه للناس اللي مهتمين بهذا الموضوع هذا. اول حاجه، الا كنتي شديتي البكالوريا ديالك وكتفرج فيها، يعني الناس اللي حاليا شادين البكالوريا، او لا الا كنتي كتقرا اولا بالاحرى ولا الاصح انه الا كنتي كتقرا حاليا في البكالوريا ديالك وباغي دير الاعلام، غادي نعطيك نصيحه واحده. زير راسك، قرا مزيان الا بغيتي تحصل على افضل النقط باش تدخل لواحد المعهد اللي بزاف ديال الناس كيطمحوا يدخلوا ليه في المغرب. الا بغيتي تقرا الاعلام عندك جوج ديال الاختيارات. الاختيار الاول المعهد العالي للاعلام اللي كاين في الرباط. المغرب كله فيه واحد المعهد اللي هو ديال الدوله، ماشي معهد، المعهد اولا يعني مدرسه وحده ديال الاعلام اللي هي ديال الدوله، وكاينه وحده في المغرب كله كاينه في الرباط. ديك المدرسه اولا داك المعهد ديال الاعلام باش تقدر انك تدخل ليه مطلوب انك تحصل على واحد النقطه كبيره بزاف. يعني الا كنتي حاليا كتقرا في البكالوريا وتطمح الى انه يعني عندك في بالك انك باغي دير الاعلام، النصيحه اللي نقدر نعطيك زير راسك مزيان، قرا مزيان،
بريباري مزيان الفروض الامتحانات الوطني باش تحصل على النقطه اللي غادي يعني اللي غادي تخليك تدخل المعهد العالي للاعلام اللي كاين في الرباط. داك المعهد كيدخلوا له دي بون نوت، يعني مهم كل عام النقط على حسب واش طالعين. انا العام اللي شديت فيه البكالوريا كان معدل 16، يعني 16 باش انك تقدر تدخل داك المعهد. من مورا يعني كاي معهد او كاي مدرسه فالتعليم العالي في المغرب هل تقبلتي حيت عندك نقطه عاليه، عاوتاني كيخصك دوز الكتابي ودوز الشفوي. نفس الحاجه بالنسبه لهذا المعهد هذا. يعني الا كنتي حاليا كاين في البكالوريا فنقدر نقول لك زير راسك شويه او لا زير راسك بزاف باش تقدر تدخل لهذا المعهد هذا، حيت هو المعهد الوحيد اللي كاين في المغرب ديال الدوله. فاكيد انه فيه اساتذه كبار، اكيد انه كاينين اعلاميين مغاربه كيدرسوا في داك المعهد، اكيد انه التجربه اللي غادي تكتسب في داك المعهد اولا دوك المعلومات اللي غادي تاخذ اولا داك المسار اولا ديك القرايه احسن بزاف من حلول اولا حوايج اخرين اولا معاهد وحدين اخرين اللي هما ديال البريفي. يعني هذا المعهد هذا هو المعهد اللي كيقدر يخليك توصل فريمون 100% داكشي اللي بغيتي. يعني الا عندك طموح اولا احلام اولا في المجال ديال الاعلام، ولكن اللي ما عندوش نقطه عاليه بزاف في البكالوريا كاينين يعني حلول اولا كاينين معاهد وحدين اخرين اللي هما المعاهد ديال البريفي اولا الخاصه. انا قريت في معهد ديال يعني بريفي، ما قريتش في معهد. انا اصلا يعني باش نكون معكم صريحه ما شديتش البكالوريا بشي نقطه كبيره بزاف. ما شديتش البكالوريا ديالي بشي نقطه كبيره بزاف، هذه هي الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه، انا ملي شديت البكالوريا ديك الساعات ما كنتش مقرره انني نقرا الصحافه. يعني انا ملي قريت ملي شديت البكالوريا مشيت للجامعه وقريت القانون. يعني انا حتى حصلت على الاجازه اولا بالاحرى بقاولي دومات لا 3 ماتيير باش نشد الاجازه في القانون. عاد فريمون بديت كنفكر بطريقه جديه انني نقرا الصحافه. وي كانت عندي كنت باغا ننصر، ولكن يعني ملي فكرت نقراها، يعني ملي خديت الموضوع بجديه كنت انا ديك الساعات تقريبا حاصله على الاجازه. يعني انا عاد قررت انه نقرا الصحافه. دونك اللي بحالي اوتوماتيكمون كيفكر في معاهد خاصه يعني بريفي. داكشي علاش مشيت قريت في معهد خاص. شوف شنو اللي مطلوب. هاد المعاهد هادو الخاصه المهم انا غنهضر لكم على اللي قريت فيه، ولكن على الاغلب كيكون نفس السيستم، يعني نفس الحوايج المطلوبه. ما كتكونش طبعا مطلوبه شي نقطه عاليه، ما كيكونش خص غير تكون عندك البكالوريا اولا حتى نيفو باك. انا ما عارفاش واش كلشي، ولكن انا داك المعهد اللي قريت فيه حتى الا عندك نيفو باك تقدر تدخل ليه. راكم عارفين المعاهد الخاصه كيبغيو غير يعني الماديات اكثر من انه يكون عندك زعما المهم راكم عارفين هذا الشيء هذا كي داير. دونك تقدر تكون عندك البكالوريا بشي نقطه ماشي كبيره، وي ممكن انك تقراها في معاهد خاصه. تقدر انه يكون عندك نيفو باك ودخل لهم، ولكن انا كنصحكم انه تشدوا البكالوريا من الاحسن. غير زعما ماشي الباك باش تدخل معهد خاص ديال الصحافه ماشي معيار اولا ماشي شي حاجه كيلزموها عليك، لا. دونك باش تدخل معهد خاص ماشي شي حاجه صعيبه بزاف. انا قريت في معهد فاس. المعاهد الخاصه كاينين معاهد معترفين به من طرف الدوله وكاينين لا. يعني قبل ما تبغي تاخذ هذه الخطوه هذه قلب مزيان
بحث مزيان على داك الميعاد عاد تقدر تحط فيه رجليك. يعني كاينين معاهد معترفين به من طرف الدوله كتعترف بداك الميعاد، وكاينين معاهد اللي لا. انا اللي كنت قريت فيه كان معترف به من طرف الدوله. كانت فيه القرايه وي. اللي خصكم عاوتاني تعرفوا انه في هذا الميعاد هذا كاين ديبلوم، كتقرا سنتين كتاخذ ديبلوم. كاين 3 سنوات الاجازه في الاعلام، وعندك تقدر حتى تاخذ الماستر في الاعلام. انا بحكم انه ديجا كانت عندي الاجازه يعني في الجامعه، يعني الاجازه في القانون الخاص، ففضلت انه فقط ناخذ ديبلوم. يعني انا قريت سنتين، دونك فضلت انه فقط ناخذ ديبلوم. قلت عندي ديجا اجازه ما كايناش. قلت مثلا، كنت هذه المساله هذه دايرها في بالي، كنت كنقول شي نهار الا كتب، حيت عندي الحق حاليا انا كنهضر معكم، عندي الحق نزيد العام الثالث وناخذ الاجازه. دونك كنت كنقول شي نهار لي مالا، نهار عاوتاني نكون مقتنعه وباغا نقدر نزيد داك العام. يعني وقت ما بغيتي كتدخل اي معهد بغيتي وكتقرا نيشان الاجازه. دونك كتعطيو داك الدبلوم اللي عندك. دونك انا راه ديجا قاريه سنتين، وكتدخل نيشان العام الثالث كتاخذ ديك الاجازه في الاعلام، اولا كتكمل حتى الماستر. يعني حاليا عندي الحق، يعني اللي بغى يقرا غير عامين عندي الحق، عنده الحق. انا بحكم باش ما نكذبش عليكم، واحد الدبلوم ديال مدرسه خاصه بوحدو راه ما داير لك حتى حاجه، فريمون ما داير لك حتى حاجه. مي انا حيت كانت عندي الاجازه في القانون، بحال كتحاول انه تطلع داك الدبلوم كتعطيه واحد القيمه، مي بوحدو فريمون ما داير حتى حاجه. دونك انا كنت قريت سنتين وخديت فيه الدبلوم. كنت خديته زعما نقطه زوينه بالمونسيون، و فيه القرايه ماشي ما فيهش. الا بغيتي تقرا راه غتقرا، ما بغيتيش راه ما غاديش تقرا. ما كيكونش الحضور الزامي من طبيعه الحال. ماشي الحضور بحال يعني القرايه ماشي بحال ديال الدور. يعني ما كاينش داك الزيار، ما كاينش ديك كتكون عندك واحد الحريه مطلقه. مي الا بغيتي تقرا غتقرا، حيت انا متاكده انه اللي باغي يدير الاعلام راه كيديروا بحب كبير، بواحد الشغف كبير. ديجا كيكون عندك حلم طموح، كتكون عندك بحال واحد الموهبه، يعني كتمشي وانت فرحان. اكيد انه ما غادي، كنظن انه ما غتفلس حتى حاجه. دونك ما كاينش داك الزيار، ما كاينش داك كانوا بزاف ديال المواد. كانت انت والميول ديالك. يعني انت مثلا حنا كنا ماشي مقسمين، حنا ديجا في قسم واحد، مي كل واحد والميول ديالو. مثلا كانوا معنا دراري ولا بنات كيرتاحوا اولا كيفضلوا يعني كيرتاحوا اولا كيفضلوا اكثر الكاميرا، الماده ديال الكاميرا، الماده ديال الفوتوغراف، الماده ديال المونتاج، بزاف. يعني ما هو تقني، يعني كل ما هو تقني هما كيلقاو راسهم في كل ما هو تقني. كيبدعوا فيه، كيمشيو فيه بعيد، كيفهموا فيه. راه الكاميرا اولا غير لا فوتوغراف، يعني الماده ديال الفوتوغراف راه الكاميرا ديالو راه باينه. دونك راه كاينين ارقام باش تاخذ شي تصويره بروفيسيونيل. يعني شي واحد كيكونوا الارقام خصك تزيد من حاجه وتزيد وتنقص الحاجه، كاين الايزو، كاين يعني هذاك حتى هو راه عالم بوحدو. دونك باش تقدر يكون عندك الدماغ ديال ديك الماده ديال الفوتوغراف، خصك تكون فريمون كتبغيها ولا عندك الميول ديالها. دونك دوك البنات اولا دوك الدراري كانوا كيلقاو راسهم في كل ما هو تقني، كنلقاوهم كيفهموا اكثر منا. انا من طبيعه الحال ما كانش هذا هو الميول ديالي. كنا كندخلوا لهاد لي ماتيغ كلنا، كنا كندخلوا وكنا كنخدموا فيهم، ماشي غير كندخلوا ماشي كمتفرج، لا كان فريمون هاد حتى هاد الدومين هذا ديال الكاميرا ولا لا فوتوغراف. شي دومين صعيب بزاف، كيبان ساهل مي حتى هما راه كيضربوا تماره، كيتسموا جنود الخفاء. راه اي عمل تلفزيوني اولا اي برنامج اولا اي حاجه كيكونوا موراه جنود الخفاء كيتسموا، راه فريمون جنود، حيت واحد الدومين صعيب.
ماشي شي حاجه سهله، كيتكرفسوا، كاينه تما راه كاين واحد المجهود، كاين واحد الصغير، كاين واحد صعيب. يقدر حتى اللي كيوقف قدام الكاميرا صعيبه، ولكن حتى قدام الكاميرا المجهود ديالهم كيكون باين، ولكن وراء الكاميرا في الكواليس راه كاينين ناس صارين على واحد العمل باش يخرج، حتى في الفيديو كليب، حتى في اي حاجه، يعني اي حاجه تذاع في التلفازه او اي حاجه، راه كاينين جنود الخفاء اللي واقفين هنا، ما كيبانوش، ما كيعرفوهمش الناس. الخفاء يعني كاينين في الخفاء. دونك حتى هادشي هذا صعيب. انا كنت قريت هاد الحوايج هادو. حتى المونتاج، فريمون المونتاج ماشي شي حاجه سهله. المونتاج راه واحد البحر كبير. ولو اننا حتى دابا كنديروا المونتاج في التليفون، ولكن لا مجال للمقارنه. عرفتي حتى المونتاج راه شي حاجه صعيبه بزاف. دونك حتى لي ماتيغ هادو كنا كندخلوا ليهم، كنا كنحاولوا نفهموا فيهم، كنا كنحاولوا نديروا راسنا فيهم. يعني حنا، يعني الناس اللي ما عندناش ميول، كنا كنحاولوا نفهموهم، ولكن بواحد الصعوبه كبيره. ما كنركزوش فيهم 100%. غادي نكون كذبت عليكم الا قلت لكم راه ما كنركزوش فيهم 100%. مي فريمون كنت كندير واحد المجهود باش نفهم، باش نعرف. حيت راه حتى في الامتحانات كانوا كيتحطوا يعني ثم من غير هاد المواد هذا كاين عاوتاني التقديم. كاين التقديم الاذاعي، كاين التلفازي. كان في داك الميعاد اللي كنت كنقرا فيه واحد الاستوديو، فيه عرفتي استوديو كيما كاين في لا راديو. دابا راه كاينين برامج في لا راديو كيكونوا مصورين على اليوتيوب بحال هكا. كنا كنديروا فيه دي تيست، كنا كنديروا فيه مجموعه من الامور، يعني بحال كنحاولوا كندربوا فيه. حتى داكشي راه فريمون صعيب. وكان عاوتاني برامج قدام الكاميرا، كنا كنخرجوا تغطيات حضرنا المجموعه من الحفلات، كنا كنخرجوا للشارع. مره ملي كنبغيو كنقولوا للمدير ديال المعهد يعطينا الكاميرا والميكرو باش نخرجوا نسولوا الناس، اولا كتحاول تكتسب واحد الجرأة الا ما عندكش، كتعطيك واحد القوه باش تكون عندك واحد القوه في داك الدومين، واحد الثقه في النفس. واحد راه الكاميرا باش تكون توقف قدام الكاميرا راه ماشي شي حاجه سهله. فريمون كيبان سهل، ولكن راه ماشي شي حاجه سهله. كيخصك تكون عندك واحد الصبر، وي خص تخرج راسك باي طريقه، تكون عندك الارتجال او الملكه ديال الارتجال. هاد الحاجه كنحاول نديرها في الفيديو ديالي. ماشي داك النوع اللي كنعرف شنو غادي نقول. بعض المرات كنختار غير الموضوع وكنحط الكاميرا. في اغلب الحوايج كنحاول انه ندير هاد المساله هذه ديال الارتجال، يعني تحط قدام الكاميرا، تعرف تخرج راسك، يعني تعرف تهضر، تعرف دير من واحد الموضوع صغير موضوع كبير، يعني تخرج منه نقط باش تقدر انك تناقشهم. دونك قدام الكاميرا كيحتاج هاد الحوايج هادو. حيت مثلا تقدر تاخذ شي برنامج، مثلا ها انت قريتي الصحافه وتخرجتي وتعطيك واحد البرنامج، يقدر يكون لايف مثلا. خلي عليك دوك البرامج اللي كيكونوا فيهم المونتاج، تقدر يكون لايف مثلا، او لا تكون مذيع في الراديو كتكون لايف. دونك يقدر يوقع شي عطب او شي حاجه، تخرج راسك باي طريقه، تحاول تعمر داك الفراغ، تحاول تعمر داك الوقت فقط بالارتجال. دونك هذا هو الارتجال، ما تكونش موجد وتهضر وتقدر انك تناقش الموضوع ولا تناقش تحاور في الموضوع وتخرج منه مجموعه من النقاط. هذه المساله حتى هي كاينه في التقديم. كنا كنقراو كذلك ابار يعني الكتاب، كنا كنقراو المواد ديال الكتابه، يعني حيت ولو كون اكيد الا بغيتي تقرا الصحافه لا باز هي انك تعرف تكتب، يكون عندك واحد الاسلوب تقدر تكتب. هذا هو، انا كنعتبر ان هذا هو لا باز، هذا هو الاساس الرئيسي ولا الاساس اللي الا ما كانش عندك وبغيتي تدخل مثلا التقدير ما غاديش تقدر.
حيت الكتابه هي داك داك الطعم الزوين ديال انك تبغي الصحافه. انا من هنا كنت عارفه، يعني كان عندي واحد عزيز عليا الكتابه، عزيز عليا نكتب. دونك حتى هاد الكتابه خص تعرف ليها، حيت باش ملي كتخرج باش تمشي مثلا تخدم مع شي قناه او لا تخدم مع شي موقع الكتروني او لا اي منبر اعلامي كما بغى يكون، الا ما كنتيش كتعرف تكتب بواحد الاسلوب زوين، كون اكيد انه ما غاديش تمشي. حتى ولو انه مشيتي بعيد وتعطيك واحد البرنامج، وهذاك البرنامج خصك بعدا قبل ما انه يتذاع للمشاهد او لا، راه كاين قبل داكشي كاين الورقه والستيلو، يعني كاين تقييد الافكار، تكتب شنو خصك دير. الكتابه راه واحد الحاجه اساسيه جدا في الا بغيتي تدخل الصحافه. كنهضر على اللي الميول ديالو هو التقديم الاذاعي التلفزي، ماشي التقنيين لا علاقه لهم بالاسلوب، لا علاقه لهم بالكتابه، لا علاقه لهم. دونك الكتابه هي اهم الركائز الاساسيه باش انك تقدر تدخل تقرا الاعلام. الا كان الميول ديالك هو يعني التقديم، يعني قدام الكاميرا وليس وراء الكاميرا. دونك قرينا بزاف د المواد ما عقلش عليهم دابا وحده، يعني سميه بسميه. كانت واحد الماده فريمون ما عقلش على هي نيس هذه الكتاب ديال الكتابه كنقراها لنا طالحه جبري. طالحه واحد الهرم نقدروا نسميوه، بزاف الناس اللي عزيز عليهم الكتابه غادي يعرفوه. فهو الصحفي سوداني عايش هنايا في المغرب، هرم من الاهرام ديال الاعلام في المغرب. راه ولا مغربي اكثر منا. كنقراني هاد الماده هادي، قرانا مجموعه من الاساتذه اللي كنكن الاحترام والتقدير. تعلمت بزاف ديال الامور. انا قلت لكم غادي نكون صريحه، ماشي بحال انك تقرا في معهد ديال الدوله، ماشي نفس الحاجه. ما كيكون عندك واحد التكوين، كتاخد واحد الدبلوم اللي كيقدر يخليك تدخل الاعلام في اوسع الابواب ديالو. راه كاينين بزاف ديال الناس داخلين للصحافه ما قاريينهاش. وي ممكن هاد المساله هادي تكون ملي تقراها، راه غادي تبداها من الاول. غادي تعطيك واحد الورقه اللي غادي ديك الورقه هي الدبلوم. ديك الورقه هي كتخليك تدخل المجال او لا تخدم بالعز ديالك، ماشي بالسنطيحه او لا بالجبهه. راه اغلب الناس كيقولوا ان الصحافه والاعلام جبهه، وي فيها شويه ديال الجبهه، ولكن خصك تكون قاري هذيك الدبلوم. ما غاديش نمشي نزاوق شي واحد او لا كيخليك تدخل المجال او تخدم في المجال يعني بعزك. انا كنسميها، انا بغيت نبداها من الاول. اما وي تقدر تمشي فيها بعيد بلا ما تقراها. مي دابا راه داكشي علاش عندنا التخربيق وعندنا، حيت كل من ولا كيجي كيقول لك بغا يولي صحفي او اللي كيحل منبر اعلامي موقع الكتروني، كيكون التخربيق. كاينين ناس مكونين وما تعطاتهمش الفرصه. دونك انا من وجهه النظر ديالي من الاحسن انك تقدر تقراها، تبداها من الاول، ما ترغب حد، ما كاينين بزاف الناس داخلينها سنطيحه، بزاف الناس داخلينها جبهه. انا قلت لكم اللي جا كيبغي انه يدير موقع الكتروني، كلشي مطلي. داكشي علاش ولينا كنشوفوا ما يسمى بالصحافه الصفراء. كاينه الصحافه الصفراء كاينه بزاف في المغرب، خصوصا في الاونه الاخيره. فباش تقدر تحل موقع الكتروني خصك تكون صحفي، خصك تكون قاري الصحافه، عندك الدبلوم ديال الصحافه، وعندك وخدمتي سنوات في الاعلام، وعندك بطاقه صحفي. يعني هنا كنسميك هو تقدر تحل شي منبر اعلامي. من غير هذا الشيء هذا راه غيتخربق، يعني اي واحد جا كيخربق باغي يحل. الصحافه صحابها كاينين، و دونك من الاحسن انك تقراها. انا فضلت انني نقراها
وهذه هي النصيحه اللي نقدر نعطي لاي واحد. الا عندك الموهبه، الا عندك طموح، الا عندك احلام، الا بغيتي كيعجبك هذا الدومين، الا كيعجبك سواء كنتي سواء من يعني التقنيين او للناس اللي قدام الكاميرا، سير قراها، سير قراها. كاينين سنتين 3 سنوات، سنتين دبلوم 3 سنوات الاجازه، كاين حتى الماستر. ما عندكش نقطه عاليه في البكالوريا، سير قراها في المعهد الخاص، ماشي مشكل، ولكن بداها من الاول. بدا الدومين من انا عمري ندمت حيت قريتها. وي دابا ما خداماش فيها حيت انا اللي ما بغيتش. انا كون بغيت تعطاتني واحد الفرصه، بديت فيها، كنت دوز شهرين وانا اللي اختاريت نحبس ونرجع. ما حبستهاش بصفه نهائيه. كون بغيت نحبسها ما غاديش كنت ما غاديش نقراها. كنت كنقول غادي نعاود نرجع ليها، وغادي نعاود نرجع لكازا او للرباط، حيت العاصمتين ديال الاعلام هما كازا والرباط. من غير هاد المدن هادو راه ما كاينه حتى حاجه. كنت كنقول غادي نعاود نرجع للرباط. مي ملي جاتني الفكره انني نحل قناه، فريمون كنحس براسي ماشي 100% ملي كنحس براسي رجعت نوعا ما، حيت هذا الشيء اللي كيعجبني. عندي افكار ديال البرامج قلتها ما غاديش نبقى نعاود كل مره. عندي افكار البرامج، باغي ندير واحد البرنامج فني، ولكن ماشي دابا، يعني فني ماشي غنهضر، يكون حوار، يعني برنامج حوار. داكشي علاش ماشي ندمت انا قريتها، ماشي ندمت حيت درتها. هذه هي اكثر حاجه فريمون ما ندمش عليها في حياتي. هذه اكثر حاجه كنفتخر بها. عجبني الحال انني قريتها. دونك هادشي اللي كاين في المعهد. كانوا انا قلت لكم كان هكا، يعني ما هو تقني وكان ما هو تقديمي او لا اذاعي. دونك سنتين دازو بحال هكا. في الاخير السنه راه كيكونوا امتحانات، امتحانات ماشي امتحانات بمعنى الكلمه، ملي كيكونوا امتحانات. صافي من مورا سنتين كيسولك واش غادي تزيد العام الثالث، يعني الاجازه او لا. يعني كيكون لك كامل الاختيار باش تزيد داك العام الثالث او لا. كل واحد وشنو باغي، يعني اولا كاين اللي كيقرا سنتين في شي معهد واحد اخر، وكيقرا الاجازه في شي معهد. يعني عندك كامل. انا حاليا الا بغيت اي عام، يعني اي سنه بغيتها نقدر نزيد السنه الثالثه. كاينه واحد المساله هذه ما عنديش فيها واحد الدرايه كبيره، باللي راه الاعلام كاين في الجامعات، يمكن كاين هنا في شي جامعه في اكادير. انا ما غاديش ندخل في هذا الموضوع في هذا من هذه الناحيه هذه، حيت ما عنديش به درايه كبيره. مي عارفه انه راه كاينه، يعني كاين الاعلام في في الجامعات، كيفاش كيدفعوا له وشنو كيقراو فيه فريمون ما عارفاش. نقدر نبحث ونعطيكم شي معلومات، مي هذا الفيديو فقط اللي مهتمين اللي باغيين يقراو في الصحافه. عطيتكم معلومات على قدر يعني الاستطاعه ديالي، من خلال التجربه ديالي ومن خلال داكشي اللي كنعرف. وغادي نوجه لكم واحد الرساله. كاينين معاهد خاصه كينصبوا على الناس، كاينين معاهد خاصه كينصبوا على الناس. قبل ما تدخل تحط فلوسك خصك تعرف فين تحطهم. هادي حيت راه ماشي شي حاجه قليله. انا المعهد اللي كنت قريت فيه كنا كنقراو 1500 درهم للشهر لمده سنتين، يعني شهريا. كاينين معاهد اللي كينصبوا على الناس، كاينين معاهد اللي في الاول كيقدروا ياكلوا لك. ملي كتمشي تسول راه كياكلوا لك دماغك بالهضره. ما كيكونوش معترفين به من طرف الدوله، وكيقولوا لك راه معترفين به. كيحاولوا انهم يزوقوا لك داك المعهد، كيحاولوا انه النصب كينصبوا على الناس بهذا المعنى هذا. يعني قبل ما تدخلوا بحث عليه مزيان، ما تمشيش تحط فلوسك في شي حاجه انت ماشي متاكد منها 100%. سول، سير دخل الانترنت، كتب سميت داك المعهد، سول الناس، سول عاد انك تقدر تمشي. راه كاينين معاهد خاصه. انا ما غاديش نهضر في المجالات كلهم، ولكن في المعاهد ديال الصحافه راه كاينين معاهد كينصبوا على الناس.
المعاهد ماشي موثوق بهم، كيكونوا حال فيهم النصب. دونك ردوا بالكم، الا قررتي انك تقرا الصحافه بحث مزيان، عرف فين غادي تحط رجليك، سول قبل ما تمشي تقرا فيه. راه غيكون مجهود، يعني غيكونوا غتحط اولا فلوسك، وغادي يكون واحد المجهود، وعندك احلام وغادي يحاولوا يحطموهم لك. يعني سول مزيان، تاكد من انه راه داك المعهد راه مزيان، راه موثوق منه، راه معترف به من طرف الدوله، راه عاد تقدر تاخذ ديك الخطوه. يعني واخا تعطل مثلا ما تمشيش، وقت ما مشيتي راه غادي يقبلوك. انا كنت كنعقل بديت معاهم يمكن انا ما مشيتش حتى الاول ديال الشهر 11، سجلت يمكن في شهر 10 بديت معاهم حتى الاول 11 يعني. وانا كنت كنعقل شي دراري بداو حتى مورايا، يعني ماشي تقول لا راه فات عليا الحال وراه داز شهر 9 داز شهر 10 وصافي، يعني غير نسجل نزرب على راسي. لا، خذ الوقت الكافي ديالك، خذ الوقت الكافي. كنهضر على تجربه. خذ الوقت الكافي ديالك قبل ما وعرف فين تحط رجليك قبل ما غادي تحط رجليك. دونك هادشي اللي كاين. ما عرفتش شنو كاين، يعني واش كاينه شي حاجه واحده اخرى نقدر نتفكرها. مي على العموم هادو هما النقط الرئيسيه ولا الاشياء الرئيسيه اللي خص يكونوا عندك باش انك تقدر تقراها. هضرت على الدوله وهضرت على المعاهد الخاصه. هادو هما الحوايج المهمين. مي انا كنشوف اهم حاجه انه اولا ماشي اهم، واول حاجه خص تكون عندك، خصك تكون باغي داك الدومين. حيت داك الدومين الا بغيتيه والا غيبغيك، الا عطيتي فيه غيعطيك. خصك تبغيه باش تعطيه فيه باش يعطيك، سينو راه غير كتخرق، يعني ما غاديش تقدر تمشي فيه بعيد. دونك هادشي اللي كاين. كنظن انه هادشي اللي كاين. هذا الفيديو ليك انت وليك نتيا اولا لاي واحد مهتم شد الباك وبغى يقرا الصحافه، اولا مازال كتقرا بكالوريا يعني كتقرا هذا العام في البكالوريا، اولا في حتى اولى بكالوريا، اولا في حتى جيل مشرف، يعني في الثانويه، وبغيتي تعرف معلومات وبغيتي تاخذ يعني تدخل لهذا العالم هذا. انا عطيتك شنو اللي خصك في الاول تعرفوا، يعني الاساسيات اولا الاشياء الاساسيه والضروريه، الاساس لا باز اللي خصك تعرفوا. بهنا غادي نكون وصلت للنهايه ديال الحلقه ديال اليوم. كنتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم. قبل هذه الحلقه هذه غادي نحط وحده ديال كنهضر فيها على اللقاح. انا اليوم شويه مريضه، مي واخا هكا قلت غادي نوض وغادي ندير فيديو. المهم هنا غادي نكون وصلت للنهايه ديال الحلقه ديال اليوم. كنتمنى انها تكون حلقه خفيفه ظريفه، اولا حلقه خفيفه الظل كما كنقولوا. نتمنى انها تستافدوا منها. اللي مازال ما اشتركش عندي في القناه، شنو كتساين اشترك، خلي لي اشتراك اولا ابوني، خليو لي لي لايك ديالكم، او خليو لي حتى لي كومونتير ديالكم لينا. شكرا لكم بزاف، سلام عليكم.